يا مدلولة ايش بقى بعمري غير الألم والحسرة، وجسمي عايش بسوريا وروحي ساكنة البصرة، ويا مدلولة ايش بقى بعمري. هلا خشابة خشابة خلي. يا مدلولة ولا سألتي ولا قلتي جرابية، خليتيني أموت بعلتي لجل عينا يا الكرادية، حلفت الآه والحسرة، حلفت الآه والحسرة، يا مدلولة ايش بقى بعمري، وصدقوني ما مليت قوم صدقوني، وروحي الحمام البيتكم صدقوني، وزعلان وواصل لي حكي. غشابة غشابة. طبعا تحياتي للفنان الكبير وبمساعدة عازف الرقص وليد سامي. تامر حسني يا مروان. هو نفس ال style مالته مو؟ شو رايك بالاغنيه؟ صراحة صوته كلش حلو ولعبان حلو، يعني فاجأني كمستوى ما شاء الله على القدم والحنجرة. ويغني اغاني عراقية وكل عراقي يغني. حفلة حلوة مسوي.